اللي بغيتو. القرعه راحتكم ما تنساوناش من لايك واشتراكوا اللي باقي ما اشتركش في القناه. سلام أصدقاء، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ اليوم حضرت واحد الطويجين بالجلبانة والقرعة وقلت نشاركو معكم، ما فيها باس. تشاهدوا، ربما يكون عندي شي خطأ ولا شي ملاحظة، كتبوها لنا في التعليقات. داكشي راه مزيان بالنسبة ليا أنايا، نستافد منكم وتستافدوا مني. جبت شويه ديال البصله قطعتها رقيقه كما هكا، وحكيت ديال شويه ديال الثوم حتى هو، مازال شويه، وتبلتها هنايا بفلفل اسود، الزنجبيل والبابريكا والملح، يعني البزار حباك حلا هي هذيك، والبابريكا والسكينجبير. حركت مزيان بهاد الطريقه هذه باش كتدخل الشرموله. الإشارة من الأفضل يكون الطاجين من الطين حسن، يطلع فيه المذاق ديال اللحم زين بزاف داك الطاجين ديال الطين. ولكن دابا ما حاضرش درنا هذا، حتى هذا راه زوين، حتى هذا راه كيطلع فيه الطاجين زوين، بصح ما خصش تكون النار مجهده باش ما يلصقش. شرملت اللحمة بهذه الطريقة ودرتو فوق نار مهيلة، راه مازال نزيد نقص لها أكثر من هادشي. وخليتها كتقلى مزيان، نقلبو ديك اللحمة باش كتطلق، إلا فيها شي ماء كتطلقو، كتشم شوية ديال الملحة والعطرية وداكشي. أنا بالنسبة للخضرة كتضيفو اللي بغيتو، القرعة أولا خزو، بطاطا، جلبان، ما عندناش مشكل هنايا في الخضرة. اللي بغا يخضر بشي حاجة كيخضر بها. المهم هنا حاضرة الجلبانة والقرعة، استفدت بهاد الطريقة. هنا ضفت شوية ديال الفلفلة حلا، يعني حباك حلا، مع شوية ديال الملح ضروري من فوق على حساب المطيشة. ديك الخضيرة الفوقانية خصها تشم حتى هي شوية ديال العطرية. كنضيف واحد الكاس ديال الماء. هنا غادي نتحكم له في النار، هنا ضروري خصني نخلي النار غير فيوز، غير شوية، ونسد عليه ساعة ونص ولا ساعتين، ما عندناش مشكل في الوقت، حتى كيطيب على خاطره. ها هو طاب. شوف المذاق وشوف المنظر ديال الجلبانة كيفاش داير، اللحم عاود هشيشة وطايبة، وبصحتكم وراحتكم. ما تنساوناش من اللايك واشتركوا اللي باقي ما اشتركش في القناة. وتحياتي لكم فينما كنتو، وتهلاو لي في راسكم. بالسلامة.